السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في دوزيام بارتي ديال الانتروديكسيون ديال ديماراج دي موتور. على بركة الله. غادي نحاولوا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على جميع لي كومبوزون اللي غادي نستعملوهم ولا غادي نحتاجوهم في الرسم ديال الشيما الكتريك ديال واحد الانستالاسيون. على بركة الله. لاباريج دو كوموند اي دو بروتيكسيون هي الاولى غادي نبداو بها. كما كتشوفوا اول اليمون غادي نبداو به هو السيكسيونر. قال لك c'est un appareil destiné à ouvrir ou fermer، يعني pour ouvrir ولا fermer un circuit électrique à vide. عقلوا على هاد افيد، ما كنديروش اون شارج افيد. مزيان. لو سيكسيونر يوتيليزي pour effectuer les manœuvres d'isolement، كيعطينا واحد المانوفر ديزولمون دي لين او دي ريزو pour assurer l'entretien la visite ou la réparation. نرجعوا نركزوا على هاد افيد. انتردي باش تحل واحد السيكسيونور اون شارج يقدر يطرطق فيك الله يحفظك. وهي اهم حاجه في السيكسيونور، خصني تنطفي لي زاباري تاعي كاملين، ما يكونش اون شارج، ما يكونش دايز فيهم لو كورون كبير، ما يكونش لا شارج. جميع لي ماشين خصني نسكتهم عاد نحل واحد السيكسيونور. هذه باش نقسم تنقولوا افيد. مزيان. ولو سيكسيونور يوتيليزي بوغ افيكتي لي مانوفر ديزولمون. فاش كنبغي ندير واحد لا مانتونس نتاعي ولا واحد الريباراسيون ولا اي حاجه، خصني ناسيوري بان السيكسيونور قاطع عليا لا طونسيون. دونك الاغلبيه شنو كيديروا فيهم دي كادنا ولا كيديروا فيهم دي كلي، وهذاك الكلي كيكون واحد عند تكنيسيان. دونك فاش كيسورس راه كيمشي مهني بانه، حيت علاش يقد يخدم ا ديستونس بعيده ولا في شي ارموار مخبع، يقدر يجي شي واحد ويطلع ليا السيكسيون نتاعي وزاق دير ديسي ديال داك السيد. المهم بوغ لا سيكوريتي كنديرو دي كادنا دي كلي، المهم بزاف ديال الحوايج بوغ اسيوري لونتروتيان ولا لا فيزيت ولا ريباراسيون، سا ديبو. المهم لوبيراسيون اللي غادي دير. المهم عرفنا شنو هو سيكسيونور. دوطخ تيب دو سيكسيونور كنلقاو كاين دي تيب اللي كنلقاو سيكسيونور بوحدو، كنقد نلقاوه بورت فيزيبل، كتلقى انتريبتور سيكسيونور. المهم هادو كاملين غير تشوف سيكسيونور عرف بان لو رول نتاعو هو كيقطع لينا ولا كيدخل بو فيرمي او اوفرير. مزيان. الرمز نتاعو هذا سيكسيونور بورت فيزيبل حيت عنده لو فيزيبل. باش كنرمزوا له بهاد الشرطه هذه. فاش تشوف هاد الشرطه عرف بان عندك سيكسيونور. اوكي. فاش تشوف هاد الشرطه عندك سيكسيونور بورت فيزيبل. وكنلقاو هذا لو في نتاعو، هذا كيتحط قبل ما نعطيو للريزو لواحد الانستالاسيون. دونك خصني نحط انا واحد السيكسيونور هو اللي غادي يبقى يدوز ليا الضو ولا يفيرمي. المهم احنا شفنا واحد نبدا على السيكسيونور. تري بيان. براتيكمون كيفاش كيكون عنده هاد المانيفيل نتاعو، ها لي فيزيبل نتاعو، بعد المره كيمشيو لي كارتوش. واهم حاجه اللي نوصيكم عليها هو انه جامي اكسيوني ان سيكسيونور اون شارج. ضروري خصك تطفي لي ماشين تاعك كاملين عاد تحل واحد السيركوي، عاد تحل هاد سيكسيونور، حيت بعض المرات تيكون لارك ديال الكتريك كبير. فاش كيتحل الله يحفظ كيطرق في الله يحفظ في هذاك التريسيان ولا داك لوبيراتور. ندوزو لدوزيام بارتي هي الفيزيبل. الفيزيبل il est protégé le circuit électrique contre le court circuit il est sur intensité. لو فونكسيونمون est basé sur la fusion. كيكون فيه واحد لا فيزيون، واحد الخويه الترقيق راه بيان كالكولي بوغ ديتيرميني لومبيراج ديال، حيت كيكون فيه واحد الكاليبر او لا طونسيون باش كيتميزنا بالكاليبر او لا طونسيون. دونك كيكون بيان كالكولي بور اسيري غير يفوت ليا هذاك الكاليبر نتاعو غادي يتحرق، اللهم يمشي هو ولا تمشي واحد الانستالاسيون اللي كبيره. دونك كنضحيو به، هو اللي كيضحي براسو باش ما يمشيو لناش دوطر ماشين. الرمز نتاعو عنده بزاف ديال الرموز، دابا نشوف ان شاء الله باذن الله. هذا الرمز البلي اوتيليزي. واخا اون ديستانك دي كلاس دو فيزيبل سولون لو ريسيبتور اسوسي. كنلقاو واحد دي كلاس غادي نشوفو جوج. الجي ال كنلقاوه في الدوميستيك، هو اللي كنلقاوه في الدوميستيك. وكنلقاو الا ام اكومبانمون موتور، هو اللي كنلقاوه بروتيجي. هذا الاول سو سون دي فيزيبل اسوسي دي ريسيبتور ا كاركتير ريزيستيف. وهذا كنلقاوه سونتيزي بور بروتيجي لي موتور دون لو كورون ديماراج. الكورون ديال الديماراج كيطلب واحد لابيل دو كورون كبير، داكشي علاش كنديرو. ولكن الا طول هذاك لابيل دو كورون كيطيح
دو. دونك هذا ديال اكومبانمون موتور. تري بيان. ندوزو للديجونكتور ديفيرونسيال. الديجونكتور ديفيرونسيال كاين الى بور رول داسيغي عنده ليش كيتحتاج لا بروتيكسيون دو سيركو كونتر لي سير انتونسيتي دي سيرشارج او كور سيركوي. كيبروتيجينا من الكور سيركوي. الكور سيركوي كنقصدو به هو واحد الكورون اللي كبير واللي كيجي لنا او كينشارج كيطلق لنا مثلا فازون نوتر. و سيرشارج فاش يكون واحد لا لين اللي ما كتسيبورتيش ليا وكيسخن ليا لي فيل، ما كتسيبورتي لياش بزاف ديال لي ماشين. مزيان. لا بروتيكسيون دي بيرسون كونتر دونك لا بروتيكسيون دي سيركوي يعني لانستالاسيون سي دي بيرسون. لا بروتيكسيون دي بيرسون كونتر لي كونتاكت انديريكت. قد يكون كونتاكت انديريكت حيت هو عنده واحد كي لي دو كورون دو فويت اللي كيمشي ليا وكيديتيكتا، وإلا كان داخل فات ليا هذيك لا فالور ديالو هو كيطيح ليا لو كورون. الرمز نتاعو كما شفنا سيكسيون عنده شرطه، هذا عنده كروا. دونك ديجونكتور شنو كنديروا له؟ كروا في هاد لابورن هذا. مزيان. نشوفوا ديجونكتور مانيتيك. il assure la protection contre le court-circuit magnétique كي بروتيجينا بالكور سيركوي. الرمز نتاعو كنرمزوا له بهاد نص دائره. مزيان. تيرميك عاوتاني سيرشارج بوغ اسير لا بروتيكسيون كونتر لي سيرشارج. الرمز نتاعو هو هذا الرمز هذا واللي هو كنديروه في لي تيرميك. ديما كنرمز هذا الرمز الكروا مع هذا. دونك ديجونكتور مانيتي تيرميك كروا مع هذا الرمز هذا ديجونكتور تيرميك. وقد يجمعوا ليا بجوج بهم كي regroupe les deux protections contre les seules intensités brutales court-circuit via le relais électromagnétique ou contre le séchage lent via le relais thermique. كنلقاهم الرموز بجوج بهم. مزيان. كندوزو للرولي تيرميك. هذا الرولي تيرميك est un appareil qui protège les récepteurs placés en aval contre les surcharges et les coupures de phase. ما تيكونش فاز ناقص ولا واحد سيرشارج. كيكون سيرشارج يعني كندخلوا في هذيك القضيه ديال لي شوفمون. pour cela il surveille en permanence le courant dans le récepteur. هو هذا اللي كنستعملوا هذا بالنسبه للرولي تيرميك. بالنسبه لي موتور تريفازي كنلقاو فيه جوج ديال لي كونتاكت، واحد اوفير واحد فيرمي. الفيرمي كنخدموا به في لانستالاسيون. اون فوا كي ديكلونشا غادي يقطع ليا على لانستالاسيون، يقطع ليا بليتو كيقطع ليا على الكوموند ديال الموتور. نقدروا نستعملوا هذا الدوزيام بور سيناليزاسيون دو ديفو. فاش يتسد غادي يعطيني واحد الديفو بان راه عندك الموتور نتاعك راه سخون. وهادو لي فاز نتاعنا اللي كيتعطيو لينا الموتور كنلقاو فيه واحد لي ريغلاج سا ديبون لو كورون اي نومينال باش كيخدم لينا الموتور، وكنلقاو فيه واحد رينيسياليزاسيون فاش كيديكلونشا كيتينيسياليزا ولا دو تيست. مزيان. هانتوما كما كتشوفوا ان او هو نورمال اوبن هو 97 98 و ان سي نورمال كلاوس 95 96. وهادو لي لين تاعنا كما كتشوفوا عندنا هادو هما لي لين كيدخلوا، وهادو 2 و 4 و 6 لي سورتي. تري بيان. ندوزو للتيرميك. لو كونتاكتور. دخلنا للكونتاكتور وهذا هو كما كنقولوا البطل الفيلم ديالنا. لو كونتاكتور ايت ان اباراي ميكانيك. علاش ميكانيك؟ حيت كديبلاسمون ديال هذيك لي لام تاعو كيمشيو لنا ميكانيك يعني كيفيرمي ميكانيك غراس ا كوا غراس شون مانيتيك دو كونيكسيون ايون اون سول بوزيسيون. يعني بحال تنقولوا مونو ستابل عنده بوزيسيون وحده. فاش كندير له الضو راه كيتشونجا، ولكن نحيد له الضو كيرجع لليطا انيسيال نتاعو. اون سول بوزيسيون دو طرافاي. وعاوتاني عنده اون سول بوزيسيون دو طرافاي. فاش كندير له الضو عنده بوزيسيون وحده. قالك سا فونكسيون il est capable d'établir de supporter يعني d'établir يعني كيفيرمي لنا وكيسيبورتي لنا لو كورون اللي دايز فيه et d'interrompre وكيقطع لينا دي كورون دو لي كونديسيون نورمال دو سيركوي y a compris les conditions de surcharge en service فاش يكون اون شارج. l'intérêt du contacteur est de pouvoir être commandé à distance. نقدروا نتحكموا في واحد لابوبين ا ديستونس ولكن الكونتاكت نتاعها راهم بعادين. تري بيان. دونك هو هذا الشكل نتاعها. عندنا لابوبين كنرمز ليها ب A1 A2. لي بورن اللي فيهم A1 A2 عرفوهم هما لابوبين باش حتى الا بغيتي تفيريفيها كنفيريفيها من A1 وال A2.
وكيكونوا فيها لي كونتاكت. بعد المره كنلقاو غير 13 14 وهاد لي لين هادو كيتعطاو سيركوي دو بويسونس، هما اللي كيتعطاو الموتور، وهادو كيتعطاو سيركوي دو كوموند. 13 14 كنستعملوه للمانتيان. مازال ان شاء الله الدرس ديال الديماراج ندخلوا له وغادي نشوفوا المانتيان فاش كنحتاجوه. دونك كيتسموا هادو دي كونتاكت اوكسيليير. كنلقاو واحد اوفير واحد فيرمي، وكما كنشوفوا الا رجعنا هاد البويسونس عطيناهم شيفر واحد والكوموند عطيناهم دو. الا شفنا 3 مع 4 كونتاكت اوفير، والان مع 2 كونتاكت فيرمي. تري بيان. دونك هذا هو الشكل نتاعو. هو هذا في الرياليتي كما كتشوفوا ها ال1 ال2 عندك ال1 3 5 2 4 6 مزيان. وكنلقاو هذا 13 14 كنستعملوه المانتيان ولا كنستعملوه في سيركوي دو كوموند. كنلقاو عندنا 3 ديال لي بورن اللور. كنلقاو ا1 فيها غير وحده بورن واحد، والA2 كنلقاو فيهم جوج لي بورن، واحد الفوق وواحد لتحت. دونك النوتر نقدروا نجرهم جوج جهات وراهم بوان وحده. مزيان. هذا هو هذا الشكل، هذا هو هذا. دونك 13 14 فاش عطينا جوج ديال الشيفر غادي نستعملوهم في الكوموند، وهادو في البويسونس سيكوي البويسونس كونتاكت دو كوموند. وهذا الA1 الA2 ديما الKM1 اللي كنستعملوه مع الموتر كنستعملوه كنعطيوه لا لتر KM1. هذا الرمز هذا الKM1 كنعطيوه للكونتاكتور. مزيان. كنلقاو دي بلوك اوكسيليير اللي كيلصقوا فوق منه، والبوبينه حتى هي كتخدم. علاش كتجر معها داك الكونتاكت الاخرين. قالك سي بلوك كيتسمى اديتيف، كيتزاد وغروب يقد يكون فيه جوج ولا 4 ديال لي كونتاكت انستونطاني. هذا فاش اوكسيليير انستونطاني. فاش نقول انستونطاني اون فوا كتاكسيتا لا بوبين حتى كيتشونجاو هاد لي كونتاكت انستونطاني يوتيليزابل دون لي سيركوي دو كوموند. الى روبيري دون لو شيما كنعطيوهم كا، كنعطيوهم بالكا. اللي كونستي دو كونتاكت ديفيرون سولون لي موديل. يقد يكونوا جوج فيرمي جوج اوفير، المهم على سبيل يقد يكونوا بربعه بهم اوفير، سا ديبو الكونستركتور شنو دار لينا. دونك حنا كما كنشوفوا عندي جوج ان سي ان سي وهذا ان او ان او. دونك 61 عندي ان او عندي غير واحد فيرمي وثلاثه اوفر. دونك ها هو كما شفتوا 61 لواحد وجوج. دونك هذا نورمال فيرمي. وكيشوفوا 3 3 3 4 4 4 دونك اوفر. كما كتشوفوا هو هذا باردون هذا 73 74 خصو يكون اوفر نورمال اوبن. مزيان. ندوزو البلوك اوكسيليير تومبوريزي. دونك يقد يكون بلوك اوكسيليير انستونطاني اون فوا لا بوبين كتاكسيتا حتى هما كيتشونجاو. وبلوك تومبوريزي يعني اون فوا لا بوبين كتاكسيتا هادو كيكون عندهم واحد الروتار. il est constitué de contacts auxiliaires temporisés. Il offre ou un ou plusieurs contacts avec un retard réglable. تيكون عندنا واحد الريغلابل. ها هو الريغلاج نتاعو، هو الدائره نتاعها. عندنا البليس وعندنا الموان. الا ضرورنا هاد اللي غادي نزيدو لو طون ولا نقصنا غادي نقصو لو طون. فاش اكسيتال كتدخل لنا هاد اللوفي هاد ليرغو هذا اللي بلورونج كيدخل. مزيان. كيكونوا فيه جوج لي كونتاكت. عندي 55 56 و 67 68 ان سي ان سي. هذا نورمال كلاوز وهذا نورمال اوبن. هذا اون ديلي كنقولوا او طرافاي اون ديلي كتسمى بلوك اوكسيليير تومبوريزي او طرافاي. هذا بلوك اوكسيليير تومبوريزي او روبو. ها هي الاوف اوف ديلي اوف ديلي. ان شاء الله مازال غادي نطرقوا لهاد الجوج هادو. دونك عندي جوج ديال لي تيب ديال البلوك تومبوريزي. كاين الاون ديلي والاوف ديلي او روبو اي او طرافاي. مزيان. كنلقاو فيهم لي كونتاكت واحد فيرمي وواحد اوفر. مزيان. سامبول دي بلوك اوكسيليير تومبوريزي كما كتشوفوا ها لو طرافاي هو الفوقاني اوروبو هو التحتاني. نعطيكم واحد لاسيوس اللي ساهل. هاد البارابول هذا كما كتشوفوا هاد السامبول هذا باردون بعدا نكملوا على السامبول. هاد السامبول هذا سوا مثلتيه بحال هكذا او بحال هكذايا ما كاينش المشكل. دونك ديما انا اهم حاجه دونك بدا كونتاكت اوفر ها كيفاش تحل ليا. ممكن هاد الرمز ديال الطرافاي نديروه على اليمين ولا على الشمال ماشي مشكل، على اليمين ولا على الشمال ماشي مشكل. ولكن الكونتاكت اللي خصو يكون ليا خصنا نحترموه من الشمال لليمين دو غوش فير لا دروات. دونك او طرافاي
هاد البارابول هذا فين محلول، فين عاطيو جو، عاطي اليمين. دونك عقلو ديما او ترافاي هو اللي محلول على اليمين، اوروبو كيفاش شحال على الشمال. اوروبو عطينا على الشمال، او ترافاي على اليمين، اوروبو على الشمال. دونك وهذا الرمز هذا سواء حطيتو من هنا ادروات ولا اكوش ماشي مشكل، لي سامبول كاملين فالابل. غير خصني نعرف بان او ترافاي محلول على اليمين، اوروبو محلول على الشمال. مزيان شوفوا البرانسيب دو فونكسيونمون تاعو، ركزوا معايا مزيان في هاد لابارتي هادي حيت مهمه. رولي تومبوريزي ا لاكتيفاسيون ولا كيتسمى او ترافاي ولا اون ديلي، كتلقاه مكتوب فيه اون ديلي. مزيان كنرمزوا له بهذا المربع هذا، كنزيدوه مع لابوبين مع الكونتاكتور. كنلقاو كونتاكتور كنرمزوا له غير بهذا بالمستطيل بهذا الريكتونغل، وكنديروا له واحد الشريطه هنايا بان راه بوبين. كنزيدوا الا كان مربع كاري فيه كروا كنقولوا او ترافاي ولا اون ديلي. اوكي مزيان نشوفوا البرانسيب دو فونكسيونمون ديال هذا. كما كتشوفوا هذه لا بوبين وهذا لي كونتاكت تومبوريزي، هذا الكونتاكت تومبوريزي. فاش بركس انا على المارش غادي في هذه اللحظه هذه بركس على المارش الفوق، لي كونتاكت انستونطاني اللي تابعين لا بوبين كاملين تشونجاو. دونك لا بوبين كتبقى خدامه. كيكون عندي واحد الروتار عاد كيخدم ليا لي كونتاكت تومبوريزي، وعاد كيخدموا ليا لي كونتاكت تومبوريزي. دونك عندي واحد الروتار، دونك كيديكلونشا تومبوريزاسيون او ديبار. غير نبرك انا على المارش كيديكلونشا تومبوريزاسيون. فاش كدوز هذيك تومبوريزاسيون انا اللي قلتها عاد كيتشونجاو هاد لي كونتاكت هادو، دونك عاد كيطلعوا سير اون، عاد كيتفيرماو. فاش كنبرك على لاري كلشي كيسكت، فاش كنبرك على لاري كلشي كيرجع لبلاصتو. تري بيان هادي وحده بالنسبه او ترافاي. عندي كيكون عندي واحد الروتار في الديبار في المارش، غير نبرك على المارش كيكون عندي واحد الروتار بالنسبه لي كونتاكت تومبوريزي. اما لي كونتاكت انستونطاني ديال لابوبين هادوك كيخدموا لنا عادي، غير اكسيت لابوبين يتشونجاو، ميم اكسيت الا حيدنا لهم غادي يرجعوا لبلاصتهم. بالنسبه للتومبوريزي اون فوا كليك ابوي سور لو بوطون بوسوار مارش كيكون عندي واحد الروتار. ابري هذاك لو طون ريغلابل عاد كيتفيرما ولا كيتشونجاو هذيك لي كونتاكت ديال تومبوريزي. اون فوا نبرك على لاري كلشي كيسكت، كلشي كيرجع لليطا انيسيال نتاعو. ندوزو اوروبو، اوروبو ولا الاوف ديلي كنرمزو له بواحد الكاري وملون لينا بلو نوار. مزيان نرجعو للبرانسيب دو فونكسيونمون تاعو. بركس على المارش خدم ليا بحالو بحال لانستاني. دونك لي كونتاكت ديال تومبوريزي كيتشونجاو اوتوماتيكمون مع لا بوبين، هذا او ديبار. يعني برك على مارش كيتشونجاو كيبقاو غادي خدام. فاش برك انا على لاري ديزيكسيتي لا بوبين كيبقاو خدامين شادين الكونتاكت لا بوزيسيون تاعهم اللي كانوا فيها. ابري ان سيرتان طون اللي انا غادي نريغلو عاد كيتشونجاو. دونك هذا في لا فيرميتور اللي عندي الروتار، في لا فيرميتور اللي عندي في الروتار. فاش كندير لاري كيبقاو سادين ولا في هذيك لي طان تاعهم اللي كانوا فيها خدامين عاد كيهبطوا الاوف. يعني هذيك الوقت اللي انا كنريغلو هو هذا الوقت هذا اللي زدت. دونك هذا عندنا في لاري فين عندنا الروتار، وهذا في المارش فين عندي الروتار. دونك ومازال ان شاء الله غادي نخدموا ونشوفوهم في السيمولاسيون باذن الله. كابتور دو فان دو كورس غادي نحتاجوهم حتى هما باذن الله، و بلي اوتيليزي في الدومين اندستريال. والصراحه في هذا الوقت هذا كما كان اي شركه كما كان ولا ندخلوا للروبو ولا ندخلوا لاي حاجه كنلقاو فيها لي كابتور. اي حاجه ولا تستخدم لنا بلي كابتور، اي حاجه دخلت لنا في البروغراماسيون. دونك هاد لي كابتور لو فان كورس بحال تقول هما لا تكنولوجي اللي جايه من بعد ولا راه حاليا كما كنقولوا داخله بلي فور في الاندستري. Donc, les interrupteurs de position mécanique ou capteurs de fin de course coupent ou établissent un circuit lorsqu'ils sont actionnés par un mobile. هذا على fin de course. نروح على الكابتور. الكابتور قالك هو c'est un élément qui change un phénomène physique لواحد الفينومين électrique. phénomène physique تقد تكون température
تقد تكون اكسيون ميكانيك، تقد تكون كولور، تقد تكون المهم اي حاجه اللي طاحت لكم على راسكم كيحول هذاك الفينومين فيزيك يحولها الكتريك. مزيان. كما كنشوفوا هادو لي تيب ديالهم، هذا كيتدفع باش كيشونجي باش كيفيرمي واحد الكونتاكت، هذا واحد كيتبرك بلونجور، يقد يكون فان كورس كيتقاس بواحد اللوفي، واحد الموتور كيشونجي يعني بان راه وصل هذيك لا بوزيسيون تاعو، المهم كيعطينا فين وصل لا بوزيسيون تاعو فين وصل، يعني كي انفورمي لوبيراتور باني راني ساليت واحد لاكسيون، لا راني في لا بوزيسيون مثلا مشى لا بوزيسيون بي، فاش كيوصل لا بوزيسيون بي تيقول لك راني وصلت لا بوزيسيون بي. وهذا الشيء هذا كامل ان شاء الله باذن الله علاش كنستعملوه في الاوتومات بروغرامابل. فاش يقول له قبل ما ندوز واحد لوبيراسيون خصو تيرد عليا بواحد كما كنقولوا بان راه سالا هذيك لاكسيون، كتسمى ترانزيسيون. هذيك لا ترانزيسيون الا ما كملهاش راه ما يدوز لاكسيون سويفون. دونك حتى نعرف بان راه وصل لواحد ليطاب عاد باش يدوز ليا الاخرى، ولا راه كمل هذيك لاكسيون. مزيان. هادو كيكون فيه تا هو كونتاكت اوفر وكونتاكت فيرمي، وشنو ما بغيتي نستعملهم. نقدروا كاينين مثلا نعطيو مثال نيفو با ونيفو هو بالنسبه لواحد الشاطو، فاش كيوصل النيفو با خص يقطع ليا، والنيفو هو كاين الاخر حتى هو فيه كونتاكت اوفر وكونتاكت فيرمي كنستعملوهم. كندوزو عاوتاني لي بوطون بوسوار. لي بوطون بوسوار كما كتشوفوا عندهم دي كولور، كاين ستوب ستار. كنلقاو شاك كولور عنده واحد سينيفيكاسيون. مثلا الخضر عندها قالك ميزون انرجي اي ميزون اون مارش لوغ سي كونديسيون سون سير، يعني فكنقولوا سير هادو ديرجونس. فاش كنشوفها بالحمر بالنسبه للصفر قالك انومالي، فاش كيعطيني واحد لانومالي لوبليغاسيون. دونك شاك كولور عنده واحد سينيفيكاسيون ماشي كيجيو كيحطوا. وكاين حنا اللي خدامين بهم بزاف كنلقاو اري مارش بالخضراء مارش والحمراء بلاري. كي السامبل نتاعو كما كتشوفوا واحد اوفر واحد فيرمي. هذا بالنسبه كيتبرويه. كنلقاو لي لومب سيناليزاسيون تما غادي نحتاجوهم. كتكون واحد الشمعة دو سيناليزاسيون فيزوال اللي كتانفورمي لوبيراتور شكون اللي خدام شكون اللي ما خدامش، شنو الاكسيون خدامه. سيناليزاسيون فيزوال دو فونكسيونمون نورمال دو سيستيم او ديفو، تقد تعطي تا ديفو. هادو هما لي لومب اللي كيحتاجو في الطابلويات. لومب دو سيناليزاسيون الرمز نتاعها حتى هما فيهم لي كولور وكل وحده شنو كتعني. كنتمنى الدرس يكون خفيف ظريف، ولنا موعد ان شاء الله باذن الله في الفيديو القادم باذن الله باش ندخلوا للديماراج. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.